بعد روحي اللي نقول شيء اكيد البصمة الثانية على اخت نائب مهبول من قبل حمود الحلبي النسخة الاصلية، واخ طلع على نائب مهبول الابن الادلبية تعشق ايرو بحنية. تعال ابن المنيوكة نائب مهبول، ايه راح انكلك اختك على الاسطوح، راح انكلك اختك لا اخليها تدوخ، لا انكلك اختك واسوي لك السه كلش منفوخ، راح انكلك اختك لا اخلي ايري على كس امك ينزل صفوف، ما ادري انكلك اختك ونضرب زبي على المكشوف، راح اسوي على كس اختك الملفوف، لا اسوي كس اختك مخفوف. اليوم راح اكبس كس اختك يا نائب مهبول من الشفه، لك بس كس اختك واحط بكس الدفة، انا ما ادري انكلك اختك واشمط كسه باللفه، ايري على طيز امك لا اخلي تدفه، لا امسك الاير واخلي تشفه ابن البلاع تلاقي اضرب طيز امك القحب واشلح اشمط لك تنوره، راح انكلك اختك جوا الناعوره، اير على كس امك لا اكتب قصة طنجر بيض وبندوره. هلا ولك ابن المنيوكه انا عمك شديد، اضرب كلمات وكس امك ما يخيب، اضرب عيري بكس امك اليوم لا اخلي كس امك بعيري ولا يورا على طيزه تجيب. راح انكلك اختك واضرب كسه بالدله واير على كس امك بدي اتسلى، راح انكلك اختك وهلا راح انكلك اختك واير على كسه بده يبلى، لا اضرب ايري بكس اختك لا طعميها نوتيلا. يا راح انكلك اختك اليوم بنص حلب، لنكلك اختك حسب الطلب واير على كس امك قلب، راح انكلك اختك باير واير على كس امك شلب، ابن بلعت ليورا اضرب اير بطيز امك لا اساوي له طيزه مجبوره. اسمع ولك ابن الحيوانه اليوم راح انكلك اختك بزب شاوي، اير على كس امك لا بعجل الكلاوي، لا مسك الاير وخلي تلعب لي بخصواني، ما ادري اخلي تمسك اير وتقول لي يا حمود اشهد بالله انت رجالي. راح انكلك امك اليوم بالليل ولا اخليها تعاني من ضربات زب، لا اخلي ايري بكس هاوي، هلا اضرب ايري بكس امك بمنقل مشاوي. ولك يا ابن بلعت العير اضرب عيري بكس امك لا حط طيز اختك تطير، مدري نيج اختك من الرجال تدير، اختك تشوف زب تقلي تعالى هير. راح انكلك اختك عند الوادي لا مسك الاير وخلي تلعب لي ببيضات ابن بلعت ليورا. اسمع ولك يا نائب مهبول حي البصمة واضرب عيري بكس اختك اذا ما عرفت تبصم، اوكي؟ وهي يعني مسخرة، حق الله بتمسخر على اختك مسخرة، تمام؟ وعم ببصم وانا مشوش، يعني هلا اذا حط ابورد على طيز اختك لا حرم السنة عنيك دبل. وبتعرف انت اسال عن حمود الحلبي لما ينيك دبل، اوكي؟